ناكل خبزه نعديها فصل الضوء ما نعطيش ما ناكلش خروف عند الناس الجيعان. نارت اللي يشوفها خمرة يديها حشيش ويدري الناس كلها شبانة. أنا طرح من الدنيا ما تشرينيش لو كان نعرف روحي نموت داخل زنزانة. عاودني عاودني يا ابو الخيط هاني يا ابو الخيط عاودني. هاني نعاود هوني قصة شو اللي جاني ها من عند خوي قال لي تحيا ناس القنطرة. تحية الناس القنطرة، ولدي القنطرة تعجبني، ربي واحد. قال لك من الدخلة للغرشة. لافامي تغيري. لافامي قرورو ويحيى نحليس ويحيى السحاري يحيى وليد عرس عرس وضوي تسويس سيدي عبد القادر وعساسو. قال لك وليد ربي يصلحني وربي إن شاء الله العقوبة للذرية الصالحة. أنا وما دام وجه الشيخ مجيد الخيام يا ربي فرحوا نوسعوا شويه اسمع ولدي عجبته كي الناس هذا من عند ولدي اللي تحيا وليد وربي يصلحه اللي شايب والخير اللي نبيل خويا الصغير وربي سهل حياتك يعطيك الصحه ربي يعطينا الخير ان شاء الله يا ربي الناس كل وبعدها اخرج لي منقارك منقار الدير بعد هذي والله يا بنت الخير ها يا كول ها في جيبك ها يا كول تحيا السحاري كلنا ناكل خبزة عنديها بصلة وطماطيش وشداني نقرا خروف عند الناس الجيعانة ونسكن قربي كصب ونسكن في عريش ما نسكنش قصور ولا تحت الإهانة. الغلط الغلط في الدنيا اللي يشوفها خمرة كل يحسبها حشيش يحسب الناس كلها شبانة. أنا طرح من الدنيا ما تشرينيش لو كان نعرف روحي من داخل زنزانة وتحلى في والديك وطلب العيش وين يرضى عليك ربي يعرف وين رضيت أخوك الحنان. تحية مني للجيش تحية مني للجيش والله يرحم شهدانا الأفضل من عربي بن الهيلي حتى نحن الزبانة. كاينة مازالت في الدنيا كاينة قلوب كاهية وما تغيش مازالت في الدنيا كاينة قلوب كاهية وما تغيش والخير ديما مليانة وكاينة قلوب كحلة من غشيشة دوك حسابهم عند ربي مولانا. انصحني في السر ما حد معانا وإذا كنت خوك عند الناس ما تغرزنيش احضرني في وجهي في ظهري تسمى خيانة نعطيك وصيتي كان تحب تعيش راك نسيت حكمة وسطانة الساس الراشي فوق وما تبنيش والود الساكت بعد ولا تبدانا الشارفة وليدي ما بتشريش عند الفيعة تصيبها بيعة خسرانة إلا عطاك ربي من خير وزكي وما تلبيش مثل الزوال وين نزال الناس كتابها عيانة الشيخ مجيد في الخياط كلامي بارود كي نصه ما نوليش ونوليش كي بعض الفنانة وامشي وحدة وحدة ما تجريش يا ولا تجرات على الملعب في حفظ الحرش تحت